Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم في الدرس باسي كنشوفوا الديسان ديال واحد لابيس. دونك اول حاجه نمشي فورم جينيراتيف شيب ديزاين. غنجي مثلا لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي ناخذ هذا البلان هذا، غادي نصمتيه غير فيزيالمون. غنحاول نصمم واحد القنينه اليوم. مثلا غادي نجي ناخذ هذه، غنجيبها بحال هكا. لاحظوا معايا، نحاول ناخذها كبار شويه. نعاود نجي بحال على هاد الشكل هذا، فوالا، ونجي هكا. نتوما خذوا هادشي غير فيزيالمون. غندير سورتي ديسكيس وناخذ واحد البلان هنايا هذا، ونجي ناخذ فونكسيون بلان. غندير ليه ديكالي، عفوا ديكالي جو فلاكس اخر. غندير ليه ديكالي بحال هكا، وغادي نديكالي مثلا واحد 200. نزيد باقي ولا بغا هذا بحال هنا مزيان. غندير اوكي. لاحظوا معايا، وغادي نجي ندير ناخذ هاد ليسكيس، هاد البلان، وغندير فيه اسكيس تو سامبلومون. الشكل هرب ليا، دونك نجي نكليكي على هادي غادي نرجع نكبر هادشي ونجي ناخذ هادي بحال هكا، نحطها عاوتاني في السونطر، ونجي ندير لها على هاد الشكل هذا. لاحظوا معايا، فوالا درت إشارة عفوا. دونك نجي على هاد الشكل ونخرج. قبل ما نخرج ندير واحد الحاجة، غناخد دوبل كليك على بوان ونضيف بوان هنا في البلاصة هادي، دير مانيير تكون كوانسيدونس مع هذا وكوانسيدونس مع هادي، ونجيب عاوتاني بحال هاد الطريقة وندير هكا. غندير دابا السورتي ديسكيس، وغادي نرجع ليسكيس الأولاني تا هو ندير فيه نفس الحاجة. باش نورجعو شي اسكيس دوبل كليك عليه كنرجعو ليه. نجي نكبر هادشي بحال هكا وناخد دوبل كليك على بوان، نجيبها من بحال هكا دير مانيير كيما قلت لكم كوانسيدونس مع لاكس، كوانسيدونس مع الغايون اللي عندنا هنا. عفوا نمسح البوان اللي زدت، ندير سورتي ديسكيس. شنو غادي نجي ندير دابا؟ لاحظوا معايا هنا مزيان شنو غادي ندير. غناخد ساقل وغادي نقول ليه هنا دو بوان وغايون. البوان الاولى هي هادي، البوان الثانيه هي هادي. غيقول لي فينا هو السيبور، غنقول ليه السيبور هو هاد البلان. كيقول لي الغايون ديالك راه صعيب، دونك نجي نكبر تو سامبلومون. نعطيه واحد 400. دونك عطاني كيما تلاحظوا معايا. نزيد نكبر شويه فيزيالمون بان هنا على هاد الطريقه. لاحظوا معايا حتى نكبرو من هنا. كيعطيوني كيقولوا لي اما هذا ولا هذا، فين هو اللي بغيتي. الا قلت سوليسيون سويفون غيعطيني هذا اللي هنا، غياخد لي هذا الغيون اللي هنا. الا درت سوليسيون سويفون هكا ياخد لي هذا. انا ناخد هذا وندير اوكي. لاحظتوا معايا، ناخد سيركل عاوتاني بنفس الطريقه. ناخد هاد البوان وناخد هاد البوان. حاولوا تكونوا غاديين معايا. وغادي نجي شنو غادي ندير؟ غناخد عاوتاني السبور هو هذا، هو هاد البلان. نيت شنو غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه جيبوا لي بحال هكا. لاحظوا معايا كيفاش كياخد لي هادشي. نشدو من هنا ونقلبو. هانتوما من هنا لداخل، من هنا من برا. كنحاول نشرح لكم بالديتاي باش تفهموني. وغادي نجي مثلا ناخد بحال هكا اوكي. عفوا نعاود ندخل ليه دوبل كليك عليه. كان خاصني ناخد هذا اللي لداخل، ندير سوليسيون سويف وندير اوكي. فوالا كيما كتلاحظوا معايا. شنو غادي نجي ندير دابا؟
غنجمع بين هاد السيكسيون وهاد السيكسيون افيك دو كورب كيدي اللي هما هاد. ها هي هادي الفونكسيون ديالنا، ملتي سيكسيون ناخد السيرفاس هاد السيرفاس، وبالنسبه لي كورب كيد ناخد هذا مع هذا. لاحظوا معايا عندي ابيرسي غادي يعطيني اللي غادي نقول لكم هنا. غادي تطيحوا بواحد المشكل ما مرة ما جوج طيحوا فيه، نحاول نشرحه لكم باش تفهموني. هو انهم تاخذوا هادي وهادي. اول حاجه احيانا هاد البوان دو فيرميتير وحده كياخذها هنا وحده كياخذها هنا، والا خداها العكس بحال هكا ما غاديش يخدم لكم هادشي. دونك شنو نجيو نديرو رومبلاسي بوان دو فيرميتير، ونجيبوها مثلا نجيبوها هنا، ونجيو في الاسكيس الثاني بوطون 3 رومبلاسي بوان دو فيرميتير ونجيبوها هنا. انا عارف المشكل غادي تطيحوا فيه وبزاف اللي ما عارفينوش واخا كيعرفوا رسمو كاتيا. ودابا نجيو للكورب كيد كليكو هنا نقولوا له الكورب الاول الكورب الثاني نديرو ابيرسي. اوكي تو سامبلون. شنو غادي نجي ندير دابا؟ هاد السيرفاس من هنا بغيت نسدها، تو سامبلومون نجي نسدها. شنو غندير؟ رومبليساج. غنقول ليه دير هادي، غندير ابيرسي كيعطيني ديالي داكشي اللي بغيت. فوالا. دونك كما كتلاحظوا معايا شنو غادي نجي ندير هنايا؟ حتى هادي ندير لها رومبليساج. اوكي. وغادي نجي لهذا ونقول ليه بغيت ندير فيه اسكيس. دابا تفهموني علاش. ناخد هاد البوان هادي بحال هكا، ناخد فيها واحد السيركل هنا ونخرج. غنقول ليه بغيت اكستروزيون، هادي هي اكستروزيون. لاحظوا معايا درت لهذا كاشو وخليت غير هاد السيرفاس ديال مانيير يبان لي شنو واقع. نو نكبر هاد شويه بحال هكا على هاد الطريقه، نزيد شويه وندير اوكي. غناخد اوتي كوب. لاحظوا معايا ناخد هذا مثلا، هذا الاولاني، وناخد نقول لي بغيت نكوبي هادي بهادي. لاحظوا اش كيطرا، يحيد ليا هذا اللي الوسط وهادشي اللي بغيت. اوكي. حيت القرار كنعرفوا انه الا كان ولا قنينه كيكون الماء وسط منه ضروري خاصني نخرج. نرجع وندير هادي افيشي تو سامبلومون. شنو دابا باقي ليا؟ نحاول هذا نكبرو شويه، دوبل كليك عليه ونكبرو عادي. نجي شي حاجه اللي كومبليكي اباس ندير ميزاجور. و كما تلاحظوا دابا شنو غنديرو؟ غنجيو واحد ناخدو بحال واحد الكونجي كاين هنا، و سي شي اوبورتونيتي باش نشوفو. نجيو لهادي، عفوا نجيو لهنا، ناخدو هذا بين هذا وهذا ونقولوا ليه نديرو اباس نشوفو كيفاش يعطيه ليا. لاحظوا معايا نكبرو شويه في اباسي، نعطيه مثلا واحد الكادر. فوالا داكشي فيزيال ممكن ما تلاحظوا. دونك دابا شنو غادي نجي ناخد مثلا، كنعرفو هنا كيكون بحال الفلتراج. دونك نجي وشنو غادي ندير، ما نفكرش بزاف، ناخد واحد البوان ولا نجي ليشان ناخد هيليس ديالي، وغادي نجي هنا وندير كريي بوان ونقول ليه بغيتي تكون ليا مثلا نقول ليه بغيتي تكون ليا فهاد السيلندر هذا وتجيني فهاد البلاصه هادي، وندير لها اوكي. كيما لاحظتو خديتها غير فيزيال، منجيبهاش شي الفوق. ناخد الاكس، غيقول لي الاكس، غنعزل الاكس 11. انا راسم داكشي الوسط، ناخد اكس مثلا زاد
كما كتلاحظوا خداه ليا. غندير انفيرس ديريكسيون ونقول ليه زيد ليا في الهوتور. ها هو الهوتور ديالي، نجيب حتى لهنا حبس ونهض البا نكبرو شويه. صافي بحال هكا ندير اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ ناخد بلون ونجي هنا ناخد باراليل باغ ان بوين تو سامبلومون. نجي هنا غنكليكي في عفوا نجي ناخد بلون ونقول لكم نقول ليه باراليل باغ ان بوين كيقول لي ريفيرونس. ريفيرونس هو البلون، نقول ليه هو هاد البلون هذا اللي هنا ونجي نعزل البوين ديالي اللي هي هاي. نقول ليه اوكي ونقول ليه بغيت فيه واحد ليسكيس. لاحظوا معايا مزيان، غادي ناخد هنا واحد الساقل ونجي نقول لها مع هاد البوان هادي كوني ليا كوانسيدونس. ديما كون موافق على كونطرول. نصغر هادي شويه وندير سورتي ديسكيس وغادي نجي شنو غادي ندير؟ لاحظوا معايا هذا متخادش ليا في البلاصه فين بغيت. الحاجه تو سامبلومون هادشي كيوقع ديما مع السيكاتور. دونك ناخد بلون عاوتاني غنقول ليه باراليل، غيقول لي فين هو البلون ديالك، نقول ليه هو هذا ونقول ليه بغيت يكون ليا فهاد البلاصه هي. ندير اوكي. تلاحظوا انه هو هذا. نجي ناخد فيه اسكيس ونجي ناخد عاوتاني ساقل. دونك نجي مع البوان ونقول لها عفوا نقول لها كوانسيدونس. دونك نحاول نجي نكبر هاد شويه وندير سورتي ديسكيس. لاحظ دابا هو خدا. نجي دابا لهنا فونكسيون بالاياج. فونكسيون بالاياج نجي لهنا افيك سيرفاس دو ريفيرونس. كما كتلاحظوا انا غير في الاولى ديما كتقول لي بروفيل. بروفيل هو الساقل، ديجا هادشي شفناه في الفيديو الاول اللي فيه الانتروداكسيون. كورب كيدي و سيرفاس هي هادي وندير ابيرسي. لاحظوا معايا فوالا ندير اوكي. كان هذا غير مثال باش نفهمو دي زيكزومبل في السيرفاسيك. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا شنو درت هنايا. اي فوالا نشوفكم في الحصه الجايه. او revoir.